انا داير الخاطر نسيبي باش يعطيني بنته. ولكن حنا في المغرب ولات الفوضى. اسامه، اش كتقول على المغرب؟ يقدر يتحسن ولا ما يقدرش يتحسن؟ يقدر يتحسن. وشكون اللي يقدر يحسنه؟ انت. شكون اللي يقدر يعاون الملك؟ انت. شكون اللي يقدر يدخل في الشعب؟ انت. شكون اللي يقدر يربي الشعب؟ انت. شكون اللي يقدر يعاونهم؟ انت. شكون اللي باغي الخير؟ انت. قول لهم عليا، قول لهم على سعد شوافني اللي كان نسيبك. عاود لهم علاش، شنو هو النظر ديالك، شنو هي الا كنتي غادي دير واحد la l'explication قصيرة واحد. والاحترام واجب. النسيب راه النسيب هذا خويا، ضروري ما خصني نحترمو خويا، ولا لا كاينه ولا لا خوتي؟ قلبك عامر بالإيمان. لا إله إلا الله وحسبي الله ونعم الوكيل. ديري شي نص parisienne تكون مقرمله، دير فيها فرماجه parisienne، غدير فيها سميتو 50 غرام ديال الترمه. 50 غرام ديال؟ 50 غرام ديال الترمه. راه شوف في الثلاجه، شوف. فين الترمى يا ابراهيم؟ لا لا. على نيتو مساكين تيعبر له 50 غرام ديال الترمه، وزيد لك مع هاد الحمق هاد. والله الا حمقني ولد العرف، قال له عبر لي شي 50 غرام ديال الترمه. ويلي ويلي، مسخوط الوالدين هذا. شو مالك الحسين؟ كيبكي عليك الحسين. سول فيا، انا غادي نحط النمرة ديالي في الفيسبوك. شو مالك؟ فاش تخليو جداتكم مع الضيافيه؟ حنا بكري ما كناش نلبسو السليبات، كنا نلبسو غير السراول ديال الخندريشه، الهوا تدخل منين ما بغات. دابا لا، السروال والسوتيانات وال combinaison د النعاس، وعصرني يا حبي. يمشي للكوزينه يدير لها العصير، يمشي للكوزينه يدير ال bébé ما ياكل، ويلا خرب فيها تقول له je suis malade، je suis fatiguée aujourd'hui، je suis fatiguée demain. يا الشيخ خوتي، المعاني ديال الناس زمان، قال لك الهوا كانت تدخل شحال هادي من ما بغات. يا الشي دابا ما عندهاش من كيدير تدخل من ما بغات، دابا تيخنقوهم بالسراويل وداك الشيء اللي قلت عليه، ومسخوط هاد الحاجة. من بعد هذاك الشهر، ما نقول شهر ونص، شهرين، اكتشفت اني حامله. اكتشفت اني حامله. le problème اني يعني نعسوا معايا بثلاثه، انا الولد ما عارفاش الولد من. ولد القحبه. هو غير ولد وسكتي، ما عرفتش مسكينه. واه حسن هو انا خويا، راه ثلاثه، راك عارف ثلاثه، ما عندهاش كيفاش دير تعرفهم، راك شمك خو. انا تنقولها لكم وكنعاودها لكم وكنكررها لكم، اللي ما بعدنيش من ولادي واللي ما بغانيش ولادي راه ما يعزي بيا ما نعزي بيه. صافي، حدك هنا غتحبس. السلام عليكم. وعليكم السلام. خوتي خواتاتي، انا راجلي قوت اللي تيبغي ولادو ما تيتحكمش في الكلام، حيت انا شرطت عليه غيقول جوج كلمات. هانتوما الاخوان زادوا لنا في الشرع والسعودية زادت في العمره، ما خلاونا نتوبوا، ما خلاونا نشطوا. ويا خويا، قال لك الا تبعوك العرب خلاها وهرب خويا، ما بقينا لا تنعيشوا لا ما خلاونا نتوبوا والو. والله الا كلامك على صواب. زين الشعر توصلني جورجينا باش فايتاني بالفلوس، والله يجيب لنا حنا شي كريستيانو اللي يرجعنا احسن من جورجينا. كيقول لي كاين الشبه، ولكن راه هي اللي كتشبه ليا، ماشي انا اللي كنشبه ليها. هي اللي كتشبه ليا بزاف د الحوايج، شعري، la forme ديالي. كيقول لي كتشبهي جورجينا، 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 جورجينا ديال الفقر، جورجينا ديال المغرب. انا كنكا حيت انا احسن منها. وهي بيني وبينكم، والله الا كتدي لجورجينا شي شويه، هي الشبه كاين، فهمتيني، ولكن الثقة في النفس عندها زايدة على جورجينا. جورجينا ما عندهاش الثقة هذه. بيني وبينكم الشبه كاين، ولكن الثقة ديال هذه زايد. انا يا اخي اش غادي نقول لك، انا ما كرهتش شي اربعه، هي اربعه، حيت علاش؟ وحده ما غدير معاك والو. دابا تتعيا، راه بغيتي سميتو، دابا تجي يلاه كتبغي انت سميتو يلاه هذا كتعيا، كتقول لك اودي عييت، ولكن الصحراوي مجهدين تبارك الله. إيه انا اربعه، اقسم بالله الا بغيت اربعه، واخا انا الحالة ضعيفة يعني. الحالة سميتو قويه. قوية قوية جدا، كاينه الحراره، فهمت، كاينه الحراره. يعني دابا انت في مرة وحده بحال غتعذب، ما كافياش، تعذبها شويه. بغات تكرفص، بغات تكرفص، واش. حنا الكحلين واخا ناقصين شوية ماديا، معنويا كاين امر طاقه. سير سير اخويا الصحراوي، سير بعد منا، سير سير بحالك. شتي شنو هاد الكوميرينيطات؟ هما كيرسلوا لنا من الكوميرينيطات. شنو بحالاش؟ كيرسلوا لنا الكوميرينيطات، ملي كنقولوا لهم ديروا لنا هذاك الكايلاك وهذيك وهذيك وهذاك المكيرينيطات كيديروهم. هذه كوميريطات خاصنا نفهمها انايا بالعربية ماشي بالشلحه. ملي كنهضروا دابا بحال في هذا الفيديو كنقولوا لهم ديروا لنا اللايك انا عرفت، ورسلوا لنا المكيطيرين. انت هي الحرامية. هاد الحاجات ديال دابا واخا تيبغيو يديروا تابع وسرق العواد، ولكن تتجي معاهم فهمتيني بحلاوتها، داك الشيء علاش. واش كتاجر؟ لا لا صافي، بعت من كل شيء اختي. وثاني حاجه، اول واحد تيقول لي التجارة واخر مرة اختي غتقول لي التجاره، نقول لك علاش؟ لان دبر لي في المونتيف، اجي دبر لي في المونتيف انت ويا، واخا مباشره، وحده اخرى غندير معاك خويا، هضر معاها هضر معاها، انا العيب حبس شوف واحد الدقيقه، واش ما عمر شي ما مخلقة ما والو، ريحه انت بعدا انت وهي وليه، انا شوف وليه، ولكن علاش تقول لي انا وليه؟ خلينا نكمل معاك. دابا حبس دابا انا وياه. هذا راه ماشي مقرقب، هذا راه ضارب، عرفتي شنو ضارب؟ هذا ضارب الارطان. واش نقل السيدة هي، ولكن راه هي اللي جبدات، بيني وبينكم راه هي اللي جبدات الصراحة بالرجل. قول لي انت كتكمي كتشرب؟ تنأمي وما بقاش نأمي، عفا الله عما سلف. كتشرب؟ ما عمري شربت، نكذب عليه. كتاكل كاوكاو؟ والله انت واحد ما اي او اول فاي. وتكون مأرملة. أو أرمل أو مرة اش أو شيء نألو. كتعرف التركيكة؟ ما تسالي على إيه. نصايب لي إيه، نصايب لي طاووس، نصايب لي أولش. تيع أمري وأنا نعامر. والله لا صراحة غتفوت. واخا قول لي اخويا، كتصلي ولا ما كتصليش؟ أي شي واحد ما يصليش، ما أنا أوفر ما أنصليوش. ضروري أنصليو الفقيه، ضروري، حنا بلاد الإسلام ضروري خاصنا نديو الشروط ديالنا. الفقيه راه بيني وبينك انت اللي حليتيها له، هاد السيد تحل ما عندك ما دير له فهمتيني. دار بحال ديك التفاحة ملي تتقسمها على جوج بحال هكاك تدير بخ بحال هكاك دارتها هو. هذا message من صاحبي، يا صاحبي شي قلت لك انا صعيب عليك لاني قوي عليك بزاف وزيد عليك. مرة اول عطيتك الخبر صحيحه وصلتيها لخوتنا، قدو يسدوا المكان وقدو يسبقوني، ولكن دماغي هون عرفت الهضرة مين اللي وصلها. وعقنا بك صاحبي، عقنا بك، هذا فيديو في خاطر صاحبي. والقرايه ما كانتش كتدخل لي الراس والو، بقيت نقرا حتى الشهادة. زيد الشهادة كانت بكري في 82 كندوزو الامتحان في الشماعيه. كيدوزو لك معلمين اخرين ديال مراكش ولا ديال اسفي، ما تعرفهمش، ما تعرفهمش، كيزمتوك. جيت البا تحط لك البا، جيتي التا تحط لك التا، ما يتحطلكش هو والو. زيد ايوا من كتسالي داك الامتحان في الشماعيه كيدوز واحد 20 يوم كيقول لك سير تصنكوا سيروا للصبوره اللي ناجح يبان. هذيك الوقيته كان الدري اللي نجح في الشهادة كيذبح ليه بواه الحولي، وتا ولجدتو الحولي، والحولي موجود واللي غينجح فينا. مي وتا السارح موجود. كنمشيو واحد 2 كيلومتر كنشوفوا السبوره، حسني بوجمعه ما كايناش، حسني بوجمعه ما كايناش، تركت. الدراري اللي نجحوا كيجوا يجروا وانا كندير ساعتين. علاش؟ كنبقى معطل. علاش؟ ولا نعود نشبع عصا ولا شي حاجة. كتخاف من العقاد. تا الليل اللي ندخل. وشحال من عام عاد نجحتي؟ دوبلت العام الاول. العام الاول والعام الثاني والعام الثاني والعام الثالث والعام غادي. ها؟ مشيت للمدرسة. العام الثالث مشيتي تشوف. قال لي المعلم حسني بوجمعه، قلت لي العام. زي؟ قال لي داركم. وهنا وصلنا الى نهاية الحلقة ديالنا، نتمنى تكون عجبتكم الحلقة واستمتعتوا معنا بها، ونشوفوا في حلقة جديدة. وبسلامه عليكم اخوتي الزوينين، كنبغيكم انا من القلب. bye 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 bye.